لا إله إلا الله الملك الحق المبين ما شاء الله لا قوة إلا أستغفر الله وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا رب الأولين والآخرين يا خير الأولين والآخرين يا ذا القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا